وضعت جملة ابنة عم سيف الدولة الحمداني سبية في يد عضد الدولة البويهي، وماتت منتحرة بالسم بعد أن يئست من نصرة ابن عمها الذي لم يحرك ساكناً من أجلها. في الوقت نفسه كان المتنبي ينظم الأشعار في مدح سيف الدولة وغيرته على الأرض والعرض. أينما وليت وجهك في أقطارنا العربية البائسة ستجد سيف الدولة وما أكثر أحفاد المتنبي.